الزلف الأول نكمل لا بريزونطاسيون د لابليكاسيون وثداثيو. الساقا غنبدا نهضر في المنيو أثيد ناف ليك لي ليست يقلال داخل لابليكاسيون يجي. يوكا بار اكزومبل نكشم على ليست دي فواي أثيد ناف أثاه المنيو وقل المنيو كنروح لا ليست دي سيتويان ذواقين غيد المنيو كنروح على لا ليست دي فونكسيون هذا ذواقين غيد المنيو وكنروح على لا ليست دي ريونيون ذواقين غيد المنيو كنروح على ليست دي زاكتيفيتي ذواقين غيد المنيو داش يتسميها يوكل أنرنو إلا ليست نيا يون ليليمون نغان موديفيا نغان سوبريمي نغاد نريشارجي نغاد ناكتواليزي لي غاد نمبريمي نخدم ليكسبورتاسيون اكسل ولا ليست نيا يقد نروح ثورا كاشطوح كانون ديتاي في المنيو اتوي قد نروح بار اكزومبل اجوتي ذاك قيدي لي فونكسيون كود كليكير في اجوتي هيدي فيك كوما قيدي لي فونكسيون هيدي فيك باش كنا دارنو اون فونكسيون هكاك هذا ذاك اسخما اسم لا فونكسيون لا ديسكريبسيون اي تو يوكا نروح على الفوايي اسخما اجوتي هذا يدي فيك فوالا ذاك باش دارنو ان فوايي chaque fois dire dans une liste داخل لا ليست يكون كليكير في اجوتي هذا يدي فيك باش كنا دارنو يوان الى ليست ني باغ اكزومبل ديك لا ليست دي ريونيون هذا سرنو ذا غينيا الى ريونيون يا غينيا هذا سرنو يوان يمكن كليكير في موديفيي ندايلير باغ اكزومبل ديك قيم دي لي ريونيون يكون كليكير في موديفيي وكان لا ريونيون ياكان تبدا ريونيون افيك لي زوتوريتي هذا لي تيب اسميس لا ريونيون بي سي دي 01 فوالا افيشاج لي فيد انسي دو سويت بروسي فيربال لي فيد هذا بروسي فيربال لي فيد افيشاج ديالنا ذاكا مثلا لي فيد فوالا كنا نروحها لي فوايي كد مع واقي بار اكزومبل موديفيي هذا يدي فيك اف اي تاع لي وان بروك فوايي الديسكريبسيون ناس اكتيف ديسپونيبل لتويا وهذا يجي باش كنا في موديفيا اي تاع لي وان بروك يجي زعما غادا سير بار اكزومبل ذاكي ان سخما اونريجستري باش هادي يضرون موقف ذاكي هذا هي نت ان هذا يكمل هو غاتكسا يسيف الدور هذاك سخما هكا اونريجستري زين هذه كيس صار ديالنا سوبريمي قد تزرم باللي باش تسوبريمي يقينك تروح تسوبريمي وياش عندي قلا عند النظام وتنسخدم مالا ديجا باغ اكزومبل تاع لي وان بروكاكي كنا الموقي كان هذه لي موديفيكاسيون انا في بلي تاع لي وان بروك il existe des ليسيتوين فتلان داك ليسيتوين مع سي ليكزيست دي ليسيتوين كوم يخدم ديجا لا ريونيون صافي داير ليكزيست دي لي ريونيون كوم ديجا لا فامي كي خدمن دوك الا خدام يخدم صافي داير زيكزيست هادشي اللي مع الناس اي تاع لي وان بروك كي كون نروح حتى نسوبريمي كاينين ونزمر دار تسوبريمي باسكو نستخدم مثلا النظام هي قد تفيريفيا لي دوني يوكد كريا ثورا يون دا جديد ان فوايي باغ اكزومبل دا جديد فوايي ا سوبريمي باغ اكزومبل وكي سيبوزون دا جديد هكاكيا يوكان في دارنو تا هو فوايي كا سوبريمي جامي استخدمها فات جامي استخدمها هذا هو كسيرك هكاك كنروح ثورا سوبريمي اي ديفيك بلي زمرا سوبريمي باسكو جامي استخدمها مي يكون تستخدمها ديجا ايديني ونزمر دارا هتسوبريمي هكاكي كوسيني عوي هوب يروح يو كان نروح غير اكتواليزي
وقي تو سامبلومون ما كليكا فلاس ادي ريشارجي كومبليتمون لا ليست. عندك الى اكتواليزيا كي يخدم امبريمي باغ اكزومبل امبريمي ذاكيا يوكو كليكا فلاس يدي فيك ليست دي فوايا دامبريمي باغ اكزومبل ليست دي فوايا كوس خما هكاكي كليكا فلاس في لا ليست دي فوايا هنا تتويم امك يدي فيك ان دوكيمون دامبريسيون تاع لا ليست الفوايا ديسكريبسيون اسكي اكتيف معايا فوالا باغ اكزومبل ماكاش شحال قلنا 36 قلنا 36 باج باسكو لي فوايي مارا you can par exemple أضحى citoyen senior supposons imprimer liste des citoyens supposons que تكليكا في اللاس أيدي فيك la liste des citoyens les 2870 أيثني دي فيك دغيا كاع هاثني شحال قلنا 109 باج فوالا هكا قاثاه على مد دوكسير فوالا you can إذا باغ اكزومبل ذاكي كانت كليكا في امبريمي توجور سنا باغ اكزومبل يدي افيشي لي سيتويان بار فوايي سيبوزون يكون نسخ هكا هذا يدي فيك ديفيرون سيتويان أثاه الفوايي ياكي لا يول الفوايي ياكي لا 5 سي تسويت اي فوالا ذاكي ذانا غيني عنا ليكسل كنت كليكيا ذاكي غير ذا سيبوزون 5 ياكي نعشو نسخم هكا هاد روحا وكيبته 11 إليمون تسيليكسيوني سينيور سيبوزون هكا كالك بار باغ اكزومبل الدوكيمون هكا سيني اسمي هكا نسخم هكا جينيري هذا 11 سور 11 ثورا يدي افيشي ليكسبورتاسيون 11 هذا وقت فيرمير ايوا شو ما يشعي هذا هذني ذوي كاع اكزاكتومون جي في l'exportation هذا فوالا اشو النظام إلا أرمد إكسلاكي لو منو برسك كيف بارتو ميم مثلا روماركين باغ اكزومبل كدوغا ايطالي وان بروكا خما موديفيي و كسراكي نسا اونكور دوطار ليست لي ليستاكي كنت مقيم هذا كيف دا شو المنيو يساعد ريونيون كيف وكيني غير خصن وكواش انك ناجوتي ان ريونيون موديفيي ان ريونيون باسكو ني با رولي ديريكتومون افيك لو فواي لي طرافو ذا كيف ويا رولي ديريكتومون افيك الفواي لي ريونيون لي طرافو رولينا افيك لي سيتوي روسيت ديبونس هذا كيف لي دات كيف إلا وندا المنيو ياكي نرنو يسكر الحوايج باغ اكزومبل مذاكي نرنا يزد اكسيون ياكي إلي بروبر كان غف داتاكي ذاكي ذي اكسيون ياكي باغ اكزومبل ريكلي لي دات وكي البوتينس كنت نتسيليكسيوني ويكي ثياثا نتسيليكسيوني ثياثا كنت كليكا ذاكي ريكلي لي دات والله ثياثا ستة ذو غايت شويه الصرون ريغلي والساكين توياكو باغ اكزومبل ذاك كامي كد نروح على لا ليست دي سيتويان ذاك زرا بلي لا يون مقار باغ اكزومبل جو بو سيليكسيوني اكوي كذا كوي توايا زعما باغ اكزومبل كي نيجي ديفيني باغ اكزومبل يوث اسميس باغ اكزومبل مقدوده ذاك جديد ديفيني دي لابليكاسيون كوم كوا شو يدار غاز صافي جو بو سيليكسيوني ثيكي سيبوزو ديفينير كوم اون وكد اخر ذاكي استخما كثر فام هذو غايتك فام جو بو ذانا اين كاد سيليكسيوني فاثر اكتيف وين نو زمرا ادولت وين نو ستادير سي دي اكسيون تخمر سور بليزيور بيرسون نغ سيتويان سنفديار اسميس امثله نقفي responsable disponibilité لأن je peux leur définir la fonction لأن اسك زمرا غثرا اسك administrateur نايا par exemple الواقي ما بغي غثرا administrateur
يصفضح هذاك كليكا فلاس يدير كاين فناتر النظام اني ذات كوشا بلي استغل مينيستراتور اسف كان بروفيل البروفيل اللي كيعقد المود باس كونفيرمي المود باس هادي يوغاي يزمر هادي كونيكتي ار لابليكاسيون ياك ذاكي ذانا ذي المنيو باغ اكزومبل لا لي جروباكي باغ اكزومبل مع جروب دي فاخ جوست دي لي سيتويان تريتمون سور لو جروب دي كواد كليكا في لاسكا اي ديفيك كاينو كيقلان ذي الجروب دي ذي ديفيك هذا كنت تصال الفلتر هكا هذا لا 34 بيرسون ناشو 34 بيرسون فوالا زمرا ذي عنا هاد خدمة هذا جروب كوتيزاسيون بار فوايي اي ديفيك كان لي جروباكي ثنا ذي 897 يتسد فوالا ويجي مارا شاك شهر افري دير تخلصن شحال يسنوق vers ذاكي par exemple toujours ذي المنيو عيني عن السيتويان كريا ان جروب par exemple زعما عاد مع كاكي ويكي نتسيليكسيوني سينيور نغزما تخمار صلاج سينا par exemple les plus de 65 ans تكريا ان جروب دي روتريتي par exemple ويكي جو بو كريا ان جروب هذا سميغ كن يهوى جير par exemple AAAA enregistré هذا يثني ديفك هثني ذويكا الجروب باكي تذكري ويكي تسيليكسيوني هثني هاك ذاكيا فوالا كنت روحو هار ذاكيا روحو جروب AAAA هيثني ديفك حشاويذا فوالا chaque fois ذي لي منيو يقمت اكسل شوف لهم بارتو mais après action yagé wagé on a créé un groupe on après chaque liste il y a des moments il y a des choses dans le menu tout dépend de شو الترتيب تحوجك لا ليست نيا ثن مرثن